الاخوان، مرحبا بكم في قناة الكتروسيمو. اول مرة في القناة ديالي récepteur عامر في l'abonnement ديال الفانكام و l'abonnement ديال سمارت اكس فقط 199 درهم، يعني في اشتراك ديال فانكام وفيه اشتراك ديال سمارت اكس 2 وفيه wifi intégré، كيكون فيه ويفي داخلي كما كتشوفوا. تينر فيه multi-stream، فيه الواتر multi-stream، وكيدعم يوتيوب. جهاز فيه 1080 اصلية كما كتشوفوا، شركة ديال فيزيون تكنولوجي فيكام. هذا الجهاز الاخوان في عام ديال الفانكام، فانكام من serveur تابعه لكوسات و stable في الخدمة ديالها، يعني ما فيهاش تقطعات. كاع اللي فيهم تابعين الكوسات من بينهم فوريفر، مارس، ابولو، كاع هاد les serveurs اللي تابعين الاجهزة ديال تابعين الكوسات راه كيخدموا بواحد الثبات ممتاز جدا. المهم اللي بغى هاد الجهاز متوفر عندنا. بالنسبة للتوصيل داخل المغرب، داخل كازا او خارج كازا راه متوفر. واللي بغى يجي عندنا المحل راه ثمن جد جد مناسب، فيه wifi intégré وفيه عام فانكام وعام سمارت اكس وعام ابولو، يعني فيه بزاف ديال الاشتراكات والثمن ديالو مناسب جدا. المهم اللي بغى يتواصل معنا مرحبا بكم في القناة ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد بن الشيخ في قناة الكتروسيون.